ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الكور ديال فونكسيون دو بليزيور فاريابل على الموقع www.exomark.com. اليوم ان شاء الله نشوفوا شكون صار اكستريمون، نشوفوا الديفينيسيون ديالو، ونشوف شكون هو مينيموم شكون هو الماكسيموم اكسيتيرا، ونشوفوا داكشي غرافيكمون. الحصه الجايه ان شاء الله نشوفوا كيفاش نريشيرشيو على اكستريمون دو ان فونكسيون نيميريك. الوغ اول حاجه كيف ما كنشوفوا نشوفوا الديفينيسيون ديال extrêmement définition de le minimum ou le maximum. Alors, on a dit que le point x0 et y0 et une maximum de f si existe un disque هذا هو la domaine définition ديال لان حنا كنخدموا في دو فاريابل طول كو بور توت اكس كيما كانت هاد اكس وهاد y غير تكون في هاد الدومين ديفينيسيون، غير تكون في داك الدومين ديفينيسيون، فان اف دو اكس y ديما كتكون اكبر او يساوي اف دو اكس 0 y 0. هكا كنقولوا انها مينيموم، يعني ان اف ادمي ان مينيموم لوكال بالنسبه لهذا، اما ادمي اما هذيك 0 اون مينيموم، نفس الشرح ديالها. نشوفوا التعريف الثاني. قلنا دوك نفس الحاجه فوقاش كنقول لهم ماكسيموم الا كان واحد الاكس و اي كما كنشوف هنا كينتمي للدي لهذا الديسك هذا، حيث ان اف دو اكس كيما كان هاد اكس وهاد اي ديما كيكون صغير على هذا اف دو اكس 0 اكس 0، دوك لو بوين اللي قلنا ماكسيموم. نمشي نشوفوا غرافيكمون، نسبقوا لو بوين ماكسيموم. رسموا لا ريفيرونسيال ديالنا كما كنعرفوا اننا حنا خدامين في دو فاريابل، يعني اننا خدامين في واحد الفضاء اكس. نديرو اي هنا، اي نكبروا هذا شويه باش يبان لنا. الوغ نديرو هنايا اي وهذا زد وهذا اكس، سي تري بيان. الوغ نقولوا ان الفونكسيون دايره بحال هكا. الوغ اسموها مزيان فونكسيون بحال هكا اكزاكتومون. الوغ نقولوا دايره هكا وهنايا سي بيان. الوغ اول حاجه في هاد الفونكسيون نحددوا لا دومين ديفينيسيون ديال هذا. هو الدومين ديفينيسيون عباره على ديسك، يعني اش كنديروا كحوار في الفضاء كنديروا الاسقاط في اكس في هذا الرابور اكس و اي صافي. اول حاجه كنديروا له الاسقاط اكسيتيرا سي بيان. يعطينا واحد الديسك هنايا، هاد الديسك هذا هو كيتسمى دومين ديفينيسيون ديال هادي. وهاد الديسك هذا عنده واحد لا سونتر، هاد البوين هادي اكس 0 y 0 هي اللي كنقولوا حنا نبداو بعد، هي كنقولوا انها ماكسيموم، يعني انها لا سونتر ديال هاد الديسك. يعني الا جينا هنايا الا شفنا هاد الديسك فين راه لو ماكسيموم اعلى قمه عنده هو هاد البوين هادي، وهاد البوين هادي كتسمى لا سونتر دو ديسك. الا درنا لها اسقاط هكا تجينا في السونتر دو ديسك، يعني هاد البوين هادي كتسمى اكس 0 y 0. سي تري بيان. الوغ شنو كيقول لك هاد التعريف هادو ديال لو ماكسيموم؟ الا لاحظتي انه كما كان اكس و y كما كان في هاد لا ديسك، نختاروا حنا شي بوين اكس و y في هاد الديسك، نختاروا هاد البوين هادي بحال هكا اكس و y، و كنلقاوها انها ان اف دو اكس 0 y 0 كبر منها. فين راه اف دو اكس 0؟ ها هي، هذه هي اف ديال اكس 0 y 0 صافي. الا جينا نديرو لها الاسقاط هنا باش نحددو الاف، تجي بحال هكا تجي في هذه هي اف ديال اكس y. كما كنلاحظوا ان دائما اف دو اكس 0 كبر عليه، اكبر او يساوي. تقدر نختاروا هذا البوين نفسها تجي تساوي، ولكن امبوسيبل انه يجي اف دو اكس y كبر من اف دو 0 اكس دو 0. سي سامبل، هذا هو التعريف ديالها غرافيكومون. الوغ الا بقيتو عاقلين في ان فاريابل اش كنا كنديرو؟ كنقولوا انه بحال هكا كتقبل هكا، يعني كتقبل واحد البوين هنايا وكندير واحد طونجونت، كيكون غير واحد الضواط بحال قلتي، واحد طونجونت واحد الضواط غير عباره على مستقيم. هنا لا، هنا كيكون عباره على واحد المسار. الا جينا نحددوا المماسيه ديال هاد البوين هادي كتكون عباره على واحد المسار. الوغ هنايا يعني غادي تكون بحال هكا، نمحيو هادي المسار ديالها غادي يكون تقريبا مماسيه مع هادي، نديروها بالاحمر. الوغ بحال هكا واحد المسار تقريبا بحال هكا، هذا هو المسار فاش كيكون. وهذا المسار هو كنقولوا له الايكواسيون ديالو كتساوي زد ايكال زد 0. سي بيان. الوغ
ديما كيكون هذا المسار هذا كيكون هوريزونتال مع هذا، فهمتي؟ ديما كيكون هوريزونتال. الوغ نشوفوا الاكزومبل الثاني. الاكزومبل الثاني رسموه تحتو. الوغ نيت ها هو تقريبا رسموه هكا. الوغ هذا هي اكس ايكغيك زد. الوغ غنحاولوا اننا نرسموا الرسم ديالنا تقريبا نديروا له بحال هكا، لانه كيقبل واحد اكستريمون. الوغ هو داير بحال ها، وهنايا ها، سي بيان. الوغ اول حاجه كيما غنحددوا لا ديسك ديالنا، الدومين ديفيزيون ديال هاد البارتي هادي ننزلوه بحال هكا هكا، تعطينا هذا هو الديسك تقريبا هكا. الوغ كيما العاده لو بوين سونتر هو اكس 0 ايكغيك 0. هاد البوين هادي ديال السونتر اللي قلناها هنايا هي لو بوين اي اون ماك مينيموم. دابا حنا كنشوفوا لو مينيموم، هي كتكون مينيموم. الا جينا نديرو لها اسقاط ديالها تجيك في البوين بحال هكا، سي بيان. تجيك هنايا، هذه هي لو بوين دو مينيموم. اش كيوك التعريف؟ كيوك التعريف الا خديتي اي بوين اكس 0 اكس من هذا الديسك هذا، لان هذا هو لا ديسك ديالنا ديال اكس 0 ايكغيك 0 العنوان السونتر ديالو ار الغايون ديالو. كما كتشوف هذا هو الديسك. الا خديتي شي اكس ويكغيك كينتمي لهذا الديسك بحال هذا اكزومبل، ودرتي له الاسقاط باش تحدد اف دو اكس و ايكغيك، ها انت طن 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 تجي هنايا كتلقى ان ديما كيكون كبير عليه، ان هذا كما كتشوف هذا ديما كيكون كبير عليه. كما كتشوف هنا ان اف دو اكس هنايا اللي حددناه اف دو اكس ايكغيك ديما كيكون كبير على اف دو اكس 0 ايكغيك 0. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. شي سامبل حتى هو المسار ديالو كيكون هوريزونتال كيما هذا. هنا غادي يكون بحال هكا، وغادي يجي بحال هكا، ويجي هكا وهكا، سي بيان. كما كنشوفوا انه هوريزونتال. هو اش كيكون هذا المسار هذه هذا كيكون مماس غير مع هاد النقطه هذه، مع هاد لو مينيموم كيكون مماس، وهذا كيكون هاد المسار هذا كيكون مماس مع هاد البوين هذه اللي كنقولوا لها لو ماكسيموم وهذا لو مينيموم. نتمنى انكم فهمتوا هذا. سي سامبل. شكون هو التعريف ديال واحد الماكسيموم؟ واحد النقطه، النقطه كنقولوا عليها انها ماكسيموم لوكال اذا كانت القيمه ديال الماكسيموم ديال الداله هذا عند هذه النقطه، عند هذه النقطه اكبر من اي قيمه، من اي قيمه في المنطقه، في هذه المنطقه هذه، في المنطقه المجاوره لهذه النقطه، فهمتي؟ المنطقه المجاوره بالنسبه للدومين ديفينيسيون ديالها. الا كاين اي نقطه هنايا كانت في الدومين ديفينيسيون كتلقاها ديما شي راه فهمنا، كتلقى ان ديك النقطه اللي قلنا ماكسيموم ديما كتكون كبيره عليها، اكبر من اي قيمه عندنا، صافي. والمينيموم العكس ديال الماكسيموم بالنسبه لهاد البارتي. الو سي سامبل. نمحيو هادي، نعطيو قبل ما بعدا اف ادمي اون اكستريمون. فوقاش كنقولوا ان اف ادمي اكستريمون؟ سي سامبل. الا كانت مينيموم ولا ماكسيموم كتقول انها اكستريمون، صافي سي سامبل. الا لقيتيها مينيموم كتقول اكستريمون، الا لقيتيها ماكسيموم كتقول انها اكستريم، سي تري بيان. الو حنا نديرو قبل ما ندخلو الحصه الجايه ان شاء الله في كيما كنديرو ريشيرشيو على لو اكستريمون دو ان فونكسيون نيميريك، نشوفوا بعدا واحد الاكزومبل سي سامبل باش نحددوا المينيموم ديالو. يعطيك بروف بحال هكا اف دو اكس بديهي، شي حاجه بديهيه بلا ما تخدم دوك لي ميثود اللي غنخدموهم الحصه الجايه. الو كما كتشوف عندنا هذا سي سامبل نحددوا لي مينيموم ديالو. كما كنشوفوا ان الداله هذه اكس او كاري ايكغيك او كاري يعني ان ستريكتومون موجبه. سي سامبل يعني ان اف كما كانت هاد اكس وهاد ايكغيك كتنتمي لار او كاري كما كانت، راه موجبه اف دو اكس ايكغيك ديما كتكون اكبر او يساوي اف دو اكس 0 ايكغيك 0. حنا بغينا نحددو هاد لو بوين دو ديال هادو. الو هنا اف دو 0 0 هادشي اللي بغينا نحددو، ولكن حنا شهدنا عندنا ان اف دو اكس ايكغيك موجبه يعني كزيرو، يعني ان اف دو اكس 0 ايكغيك 0 كتساوي لنا 0، صافي. وهاد الزيرو هادي سي سامبل يعني ان فوقاش كتساوي هاد الزيرو الا كانت اكس 0 ايكغيك 0 كيساوي لنا 0 0.
يعني هاد البوان هادي، هاد البوان 0 0 هي واحد سوليسيون دو مينيموم ديال لو مينيموم لوكال ولا جلوبال بحال هكا. سي سامبل صافي. هذا سي اكزومبل سامبل، ولكن حنايا غادي نبقاو نخدمو كيفاش نجبدو، كيفاش نعرفو انها ماكسيمال، كيفاش نعرفو انها مينيمال، كيفاش كنعرفو انها نو با ان اكستريمون. هذا الشيء نشوفو ان شاء الله في الفيديو الثاني ان شاء الله. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الاخر باش نشوفو سي كوا سا بوين كريتيك، ونشوفو كيفاش كنريشيرشيو على الاكستريمون دو ان فونكسيون نيميريك. نتمنى انكم فهمتوا هذا الشيء، سي سامبل ساهل بزاف. شرحنا هذاك بالرسم. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشرحوا براتيك خدمه سي سامبل. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.